مساء الخير، أهلا وسهلا بحضراتكم في الحلقة الثانية من برنامجكم بريشس. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن موضوع مهم جدا يخص الرضع في الجهاز التنفسي السفلي، وهو كان التهاب القصيبات أو الشعيبات الهوائية. في الحلقة دي هنتكلم عن موضوع مهم جدا برضه بس في الجهاز التنفسي العلوي، وده بيحصل للرضع والأطفال، وبيحصل أكتر في موسم الخريف وموسم الشتاء. تعالوا كده بينا نسمع الصوت ده عشان نعرف احنا هنتكلم عن إيه بالظبط في الحلقة. شايف ناس فعلا من بتشوف الفيديو دلوقتي هتقول ايوه، فعلا الصوت ده حصل قبل كده مع حد من اولادنا، وخصوصا في فترات الخريف والشتاء. طب ايه الصوت دوت؟ احنا هنتكلم في الحلقه دي عن موضوع الاختناق الحاد في الرضع والاطفال او الاكيوت سترايدر. انما النهارده هنتكلم عن اشهر سببين بيعملوه، وهما الخناق او الكروب، والسبب الثاني هو ابتلاع جسم غريب. طب ايه الخنوق دوت؟ الخنوق دوت هو التهاب فيروسي حاد بيصيب الجهاز التنفسي العلوي، بدءا من الحنجره الى القصبه الهوائيه الى الشعب الهوائيه. طب ده بيحصل هل لكل الاطفال؟ لا، بيحصل للاطفال من عمر 6 شهور الى 6 سنين، واكتر في فترات الخريف والشتاء. طيب تعالوا نشوف السيناريو اللي هنستعرضه دلوقتي قدامنا، واللي من خلاله نقدر نعرف ايه هو الخنوق ده. في طفل اسمه مينا، الام جت بتشتكي الفجر في المستشفى من الصوت اللي احنا سمعناه قبل كده. جينا نسالها وناخد منها تاريخ مرضي. طب هل هو تعبان اديله كذا يوم؟ لا، قالت هو تعبان النهارده بس. بالليل بدا بسخونه بسيطه ورشح بسيط، وبعد كده نام عادي جدا. قام الساعه 2 الفجر بالصوت العنيف دوت، وهي خدته طلعت بيه على اقرب مستشفى ليها. طيب هو ده بالظبط الصورة الكلاسيكية للخنوق في الأطفال. طيب إيه هي أعراض الخنوق دوت؟ أعراضه إنه بيبقى فيه سخونة، رشح بسيط، انسداد في الأنف، وده ممكن بيبقى في نفس اليوم فعلا زي ما قالت الأم في الحالة اللي استعرضناها دلوقتي دي، أو قبليها بيوم بالكتير. طيب بعد كده بيبدأ بقى الأعراض الكلاسيك بتاعنا، أو الأعراض الشائعة للخنوق ده، اللي هو بيبدأ في الكحة اللي هنسمع صوتها دلوقتي، ويبقى فيه بحة في الصوت، ويبقى فيه صعوبة في التنفس، وقد كمان يمتد الأعراض إلى زرقان وفقد في درجة الوعي. تعالوا بينا كده نسمع صوت الكحة المشهورة جدا بتاع الخنوق ده. طيب دي الكحة المميزة جدا جدا للخنوق. طيب ايه العلاج؟ طيب دلوقتي لو انت في البيت ومعاكي جهاز الجلسات دوت، فاحنا ممكن لو احنا عندنا في البيت جلسات اللي هي البالمي كورد او مضاد للالتهاب، هنعملها على طول للطفل بتاعنا. وطبعا البالمي كورد ده فيه تركيزات الربع او النص على حسب العمر، فممكن نعملها على طول بالجهاز. طيب هتقول الولد، الحاجه اللي دايما بنسمعها من الامهات، الولد مش مستحمل الماسك على بقه. هنقول ان احنا ممكن بنفتح الماسك بالطريقه دي كده، والجلسه كلها بتوصل له بالطريقه دي، وبنمسكها له من على بعيد. لان الخنوق ده، تخيل اي واحد فينا كبير او صغير وهو مصاب بالاختناق ده، هو مش قادر ياخد نفسه، فبالتالي اي حاجه هتيجي على بقه مش هيستحملها. فاحنا ممكن بنعمل كده بالطريقه دي، وكل البخار بيوصله بالطريقه دي. يبقى احنا ممكن نسعف الطفل قبل ما نجري على اي مستشفى او اي دكتور، خصوصا ان هو بيبقى الفجر اكتر حاجه بتحصل الفجر، ان احنا عندنا جهاز الجلسات دوت، ولو في ماسك في البيت متاح، ومعانا جلسه البالميكورت دايما بنخليها في البيت. وممكن نحتاج الادرينالين ده في حالات الصعوبه النفس الشديده خالص او الاختناق الشديد. يبقى احنا ممكن يبقى معانا امبول ادرينالين في البيت وامبول بالميكورت، خصوصا لو الطفل حصل له الخنوق ده قبل كده مثلا في الشتاء اللي فات او كده، هيبقوا معانا في البيت وهنستعمل الجهاز ده على طول. طيب ايه تاني انا ممكن استعمله في البيت برضو من ضمن الاسعافات الاوليه؟ كلنا معظمنا في البيوت في فتره كورونا كنا جايبين جهاز البلس اوكسيمتر ده، او اللي بيقيس نسبه الاكسجين وضربات القلب. ده انا اقدر احطه للطفل بتاعي كده، اعرف اهم علامه خطر بتحصل للاطفال اللي بيصابوا بالاختناق الحاد دوت، هو
ان هو ممكن الاكسجين بتاعه يقل في الدم. طيب احنا الحمد لله اطمنا ان الاكسجين بتاعه كويس، حاولنا نعمل له جلسه في البيت بسرعه، بنراقب الطفل ساعه ساعتين. طب انا ما عنديش كل الامكانيات دي، هطلع على اقرب مستشفى ليا، هناك هم هيقيموه ويشوفوا له العلامات الحيويه بتاعته، ويقعدوه معاهم تحت الملاحظه من ساعتين ل3 ساعات، يشوفوا بعد كده الطفل ده محتاج يتحجز في المستشفى او محتاج يروح البيت. الحمد لله معظم حالات الخنوق بتتعالج في البيت عادي جدا خالص، بمضادات الالتهاب العاديه اللي احنا بنستعملها وبالمسكنات. طيب ايه الحالات؟ في حالات بسيطه خالص بتحتاج ان هي تتحجز. ايه هما؟ زي ما قلنا ان الطفل بدأ يفقد وعيه من كتر ما هو حاسس باختناق، مش قادر ياخد نفسه، الاكسجين بتاعه قليل في الدم، عمره تحت السنه، دي حالات لازم ان هو يتحجز عشانها. طيب تعالوا بينا بقى للسبب الثاني، وهو سبب شائع جدا برضه، هو ابتلاع جسم غريب. طب تعالوا بينا بقى نتكلم عن السيناريو الثاني ده. معانا طفل اسمه محمود. محمود ده عمره 2 سنين. طيب للأسف الأمهات ما بتلاحظش إن في عمر ال2 سنين وابتلاع جسم غريب ده أكتر حاجة بتحصل من عمر تحت 3 سنين، 2 ل3 سنين. زي ما احنا شايفين كده، في طبق محطوط وطفل عمره حوالي 2 سنين، الطبق ده فيه فول سوداني وفيه لب. ده أشهر سبب تلت الحالات الابتلاع جسم غريب بيبقى بسبب الفول السوداني. طبعا ام الطفل محمود جايه تقول ان الولد كان بياكل فول سوداني وشرق مره واحده، وبعد ما شرق مره واحده حصل ايه؟ حصل ان هو قاعد يكح يكح يكح، فجرت بيه برضو على اقرب مستشفى. طيب في المستشفى دي اتعمل له اشعه عاديه على الصدر، الاشعه طلعت عاديه، وهو المنتظر على فكره ان نسبه تلت الحالات الاشعه بتطلع في الاول عاديه. ليه؟ لان الفول السوداني دوت بيبقى جسم مش معدم، فمش بيبان في الاشعه العاديه، جسم شفاف، مش بيبان في الاشعه العاديه، بيبان في الاشعه بوضع معين او الاشعه المقطعيه. لو هي الفوله دي في الاكثر بتبقى واخده القصبه الهوائيه والشعب الهوائيه في الناحيه اليمين، فبتبان ان هي في انسداد وراها، وان الرئه بتبقى منسده في الناحيه اليمين. طيب الطفل محمود دوت روح البيت، وبعد 5 ايام تاني فضلت اعراض الكحه، رجع لنا تاني المستشفى، صورناه بقى بطريقه مختلفه، وصورناه مقطعيه واشعه عاديه على الصدر، وشكينا فعلا ان فعلا ممكن تكون الفول السوداني دي محشوره في القصبه الهوائيه بتاعته. طيب عملنا ايه؟ اضطرينا ان هو استدعينا جراح القلب والصدر، ودخل منظار القصيبات الهوائيه، دخل وطلع الجسم الغريب. طيب ايه اشهر اجسام غريبه بتبتلع تحت عمر ال3 سنين؟ زي ما قلنا المكسرات، وخصوصا الفول السوداني ده قلنا ده تلت الاسباب. لو اي حاجه صعبه البلع زي مثلا اللب، اكتر حاجه شفتها انا برضو في مجال عملي في الرعايه المركزه للاطفال هو كان اللب. قشره اللب بتنزل تتحشر في القصبه الهوائيه وفي الشعب الهوائيه الرئيسيه. طيب ايه تاني؟ ممكن العنب الكبير، ممكن الحلاوه الناشفه. كل ده احنا المفروض نتجنبه تحت عمر ال2 سنين وتحت عمر ال3 سنين. لازم احنا هنأكل مثلا الفول السوداني. يعني انت عندك حاجه مفيده جدا للطفل وهي اسمها زبده الفول السوداني. لو احنا عايزين نستفيد من الفول السوداني مش لازم ناكل حاجات صعبه البلع وحاجات ممكن تعرض الطفل لخطر ابتلاع جسم غريب. طيب لو قالت ان الطفل شرق في اي جسم غريب، انا كطبيب لازم احترم الشكوى دي. طالما انا عندي اعراض تقول ان الطفل ده ممكن هو الاختناق اللي عنده فعلا ده، او التزيين اللي انا سامعه على صدره ده بسبب اللي هي بتقوله، فانا هحترم كده. ولو احترمت التاريخ المرضي اللي هي بتقوله ده، هضطر للاسف احوله على جراح قلب وصدر، ويخش في المنظار الاستكشافي والعلاجي اللي هو منظار القصبات الهوائيه. طب وده ليه مخاطره الكبيره؟ احنا شفنا حالات كتيره الاطفال في عمر ال2 سنين ان اللب او الفوله دي اتحشرت، والجراح لما جه يشيلها للاسف بقايا وجزيئات اللب او الفول اتحشرت جوه القصيبات الهوائيه وعملت له اختناق، اتحط على جهاز تنفس صناعي وللاسف ما كملش. كذا طفل شفناه كده. يبقى احنا لازم نخلي بالنا ان احنا الحاجات اللي صعبه البلع او الحاجات الكبيره دي نتجنبها تحت عمر ال2 او ال3 سنين. طيب هنختم الحلقه بتاعتنا بفيديو. لو انا عندي رضيع صغير عمره تحت السنه او 2 سنين وانا بشوفه حالا ان هو بيشرق في لب او فول، او لو طفل اكبر، ايه اللي ممكن اعمله له؟ زي ما نشوف في الفيديو ده، ممكن اطلع له الجسم الغريب بالطريقه اللي هنشوفها دلوقتي دي.
We kick. Okay. Alright, Daddy knows what to do. Giving back blows creates a strong vibration and pressure in the airway, which is often enough to dislodge the blockage in the baby who is choking. Dislodging the object will allow them to breathe again. Ensure you support their head while you hold them in this position. Yes, I know, sweet. Alright, darling. زي ما احنا شفنا كده، وده الطفل الكبير برضو انا باجي على ظهره بعمل له فايبريشن، خبطات من على الظهر كده بحيث الجسم الغريب يطلع. لو الخبط اللي على الظهر ده ما طلعش الجسم الغريب يبقى لا، ده لو رضيع معايا فانا باجي من عند صدره كده في النص وبعد خبطات متتاليه كده لحد ما يطرد الجسم الغريب. لو طفل اكبر من عمر 2 أو 3 سنين انا باجي من ناحيه بطنه كده وبعمل حركات اهتزازيه لحد ما الجسم الغريب يطلع بره. اتمنى تكون الرساله وصلت في الحلقه ديت عن موضوع الاختناق الحاد في الاطفال. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، والى اللقاء في حلقات اخرى قادمه. الى اللقاء.